ما عم بفهم عليكي، يعني شو شلون لحتى تكوني مرة؟ ليش انت مالك مرة؟ شو لك ها؟ يعني فيك تقول بقايا مرة. بقايا مرة؟ اعطيني 5 دقايق بس. لحظة لحظة لحظة، بالأول اشرحي لي شو يعني بقايا مرة؟ يعني هالمرة اللي واقفة قدامك بقيان منها شقفة صغيرة هلا دقتها، والباقي؟ ضيعتهم. أنا عن جد عم بحكي. وأنا عن جد عم بحكي. وين ضيعتيهم بالله؟ ما عاد أذكر، بس بمراهقتي كنت فكرة إنه المرة حمرا وشوية بودرة على الخدود. كنت أسرقها من عند أمي من الخزانة. لما صرت بالثانوي فكرت إنه المرة هي بختين برفان تسريحة شعر ومعجبين وشباب، كل ما تجمعوا كون مرة أكتر. بالجامعة صارت المرة غير شي، صارت لبس، فستان، تنورة، بلوزة بتكشف، بنطلون ضيق. بس ما عاد يكفي إنه يتجمعوا الشباب، صار لازم يتخانقوا مشاني. كل ما تخانقوا أكتر كل ما كانت تضيع مني شغف أكتر. وعلاقات حب تطلع لعب، وعلاقات لعب تطلع حب، لبينما تعلمت إنه الصدر لحاله ما بيعمل من المرة مرة، لازم يكون في وراه قلب. كان صار لازم اتجوز. فلملمت لك هالمرة اللي كنت عم بحلم كونها بيوم من الأيام وتجوزت. عم شو صار؟ طلع معتر مثلي، طلع هو كمان بقايا رجل. والحقيقة ما طول كتير لحتى اكتشف إنه المرة اللي قتل حاله ليتجوزها هي حلوة بس من برا. أنا كمان ما طولت لحتى اكتشفت إنه هو زلمة بس من برا. الاثنين اللي بيجمعوا التخت ما بيفرقوا غيره.